كيف انتقل. نعم. أهلا وسهلا بكم مستمعينا الكرام، وحلقة جديدة من لقاء خاص حول هذه الحلقة الطارئة والخاصة حول مرض كورونا أو انتشار هذا الفيروس الذي أصبح ينشر الذعر والهلع في نفوس جميع سكان العالم، وسيما منطقة العراق والمناطق في الشرق الأوسط بعد أن حصد الكثير من الأرواح في الصين. رحبوا معي مستمعين الكرام بالدكتور عدي العبادي الناطق باسم ديوان محافظة نينوى حول خلية الأزمة المخصصة لموضوع الوقاية من فيروس كورونا. مساء الخير أستاذ وحياك الله. مساء النور وشكرا على الاستضافة. حياك الله. نرحب بجميع مستمعينا الكرام على تردد 99.9 وأيضا متابعي راديو 1FM على صفحتنا على الفيسبوك. طبعا دكتور عدي، مثل ما تعرف أنه اليوم الكثير عندما تلفظ كلمة كورونا يعني هناك خوف وجزع وهلع في نفوس العالم، ليس فقط في العراق يعني. طيب نريد نعرف شنو هذا المرض أو هذا الفيروس، أو هل وصل مرحلة وباء، وأعطينا تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع أستاذ. طبعا كلمة كورونا هي كلمة جميلة تعني التاج يعني. فهذه الكلمة جاية من شكل الفيروس. الفيروس يمتلك نتوءات في سطح الفيروس واللي تشبه النتوءات الموجودة في تيجان الملوك. فجاءت هذه التسمية من هذا الشكل الذي يمتلكه الفيروس. حقيقة أنا في بداية الحديث قبل أن أدخل في أي تفاصيل أحب أطمئن أهلنا في محافظة نينوى ومدينة الموصل بأنه لا توجد هنالك أي حالة إصابة لغاية هذه اللحظة في محافظة نينوى. لا توجد هنالك أي حالة إصابة مسجلة بهذا المرض لغاية هذه اللحظة بمرض الكورونا. الحمد لله يا رب. الحمد لله. النقطة الأخرى، حقيقة أنا دا ألاحظ أنه أكو تهويل إعلامي كبير. يعني أكو تهويل إعلامي أكثر مما ينبغي بخصوص هذا المرض. حقيقة المرض هو يعني مرض ليس بتلك الخطورة، لكن بنقطة واحدة سلبية فقط اللي هي سرعة الانتشار. هذا الفيروس يمتاز بأنه سريع الانتشار، لكن إذا تجي على نسبة الوفيات بهذا المرض هي أقل من نسبة الوفيات للإنفلونزا الموسمية الحادة. يعني تعرف احنا كل سنة ننصاب بالإنفلونزا الموسمية الحادة. طبعا اكو ناس يتوفون بسبب الإنفلونزا الموسمية الحادة، اللي مناعته ضعيفة، اللي عنده أمراض الضغط والسكر. نسبة الوفيات بهذا المرض هي أقل من نسبة الوفيات اللي تحدث بسبب الإنفلونزا الموسمية الحادة. فأنا يعني أنصح كل الأشخاص اللي يعني ينزلون معلومات على الفيسبوك إنه هذا المرض وهذا المرض وهذا المرض ويتكلمون عنه وكأنه قنبلة نووية. حقيقة الموضوع مبالغ فيه، وأقول لهم يعني اتقوا الله سبحانه وتعالى في أنفسكم وفي أهالي مدينتكم. وطبعا هو أكو ناس ممكن لغرض لفت الانتباه، وأنا أعتبرهم عندهم نقص في شخصيتهم. لما ينزل خبر يريد يستقطب الناس، يخلي الناس يتفرجون عليه أو يستقطبهم إلى الموقع مالته أو الصفحة مالته مقابل نشر الذعر في داخل المجتمع. أنا سمعت قسم من الزملاء والأصدقاء بدأوا يشتروا مواد غذائية وكذا. صحيح، نعم. هذا غير مبرر أبدا. هذا غير مبرر أبدا. خلي أحكي لك كيف نشأ المرض. أصلا المرض طبعا نشأ أول مرة في الصين. المخزن الرئيسي لهذا الفيروس هي الخفاش. طبعا هذا المرض أو هذا الفيروس يسمى بالزونوتيك ديزيز، تسمى بالزونوتيك ديزيز، اللي هي الأمراض اللي تنتقل من الحيوانات إلى البشر. أكو كثير من الأمراض مثل إنفلونزا الطيور والحمى النزفية
وأيضا الكورونا فيروس نفس الشيء يعتبر من الأمراض الانتقالية أو الزونوتيك ديزيز. للأسف في الصين، يعني أنا زرت الصين، أعدادهم كبيرة، عندهم مقولة أنه إحنا ناكل كل شيء يطير في السماء ويمشي على الأرض ويسبح في البحر. الله سبحانه وتعالى طبعا أنعم علينا بالدين الإسلامي اللي ما حلل لنا ناكل هذه الحيوانات اللي هي الخفاش وغيرها، فهذه كان بها حكمة. هم هناك للأسف يأكلون هذه الحيوانات، يأكلون الخفاش. طبعا الأفاعي أيضا تعتبر من النواقل لهذا المرض. ليش؟ لأن الأفاعي تأكل الخفافيش وتنتقل من فبالتالي من الخفاش ينتقل إلى الأفاعي. الجمال أيضا تنقل هذا المرض. يقال بأن الخفافيش هي اللي نقلت الفيروس إلى الأفاعي إلى الجمال، وبالتالي أصبح هسه أكو تقارير حديثة تقول أنه حتى الكلاب ممكن تنقل هذا المرض. طريقة التغذية قلنا الغير طبيعية اللي موجودة في الصين كانت السبب في انتقال هذا المرض إلى البشر. حقيقة العالم الحديث أصبح قرية صغيرة. نعم. أنت ممكن تسافر من الصين أو من الشرق الأوسط، من دول الخليج أو من العراق، تروح إلى الصين ب9 ساعات بالطائرة. فبالتالي أنت يعني تقطع مسافات شاسعة بالطائرة في وقت قصير. ممكن تشحن أي شحنات من المواد الغذائية أو الأجهزة المنزلية أو تستورد أي مادة أخرى عن طريق الشحن بالبواخر أو الطائرات. فأصبح العالم عبارة عن قرية صغيرة، وأصبحت عملية انتقال السلع والبضائع والحيوانات أيضا أصبحت سهلة جدا. فبالتالي عملية انتشار الأمراض مثل هاي الأمراض اللي هي الوبائية أصبح سهل جدا، لأنه طريقة النقل السريعة ونقل الحيوانات. ويعني مثلا احنا هسه العراق مستورد شحنة من العجول من البرازيل، يعني بسهولة بالطائرة يتم تحميلها وتجي إلى العراق، إلى السليمانية وأربيل، وتدخل إلى مدينة الموصل أو العراق. فببساطة ممكن من شرق الكرة الأرضية إلى غربها تنقل أي شيء بالطائرات. طبعا أكو منظمة الصحة العالمية وضعت بعض الخطوات اللي أنت ممكن تستخدمها في حال وجود مثل هذه الأوبئة. أكو نوعين من الإجراءات. النوع الأول اللي هي يسموها البريفنشن، أنه أنت كيف تقي نفسك من هذه الإصابة، أو كيف تقي مدينتك من دخول هذا المرض إليها في حال أنه المرض بعد ما دخل المدينة. الخط الثاني اللي هو الكنترول، اللي هو كيف تسيطر على المرض بعد ما يدخل إلى المدينة. حقيقة أريد أقول أنه أريد ندخل بتفاصيل هاي يعني دكتور عدي. نعم. انه المواضيع انه اليوم نريد نعرف يعني الاجراءات. انه اليوم احنا الحمد لله انه مدينه الموصل ومحافظه نينوى لم تسجل اي حاله اشتباه واي حاله لهذا المرض، لكن نريد نعرف انه الوقايه. نحن الان طبعا في مرحله الوقايه. موضوع نعم. الاشتباه ايضا اريد اوضح للمستمعين نعم. والمشاهدين بانه هذه المحارير الموجودة بالسيطرات نعم. هي عبارة عن محارير. نعم. هو محرار يعني. نعم. هسه السيطرات اللي موجودة فيها الشباب من دائرة صحة نينوى يفحصون، هذا عبارة عن محرار يقيس درجة الحرارة فقط. بالضبط. هو هذا أيضا نريد ندخل على هذا الموضوع يعني. نعم. فدرجة الحرارة ممكن أن ترتفع في أي حالة مرضية. صح. يعني إذا صار عندك التهاب بلاعيم، التونسلايتس، التهاب اللوز، ممكن أن يحصل عندك ارتفاع درجة الحرارة. أو إرهاق الطريق اللي جاي متعب يعني، أو عندك التهاب في المثانة، ممكن أيضا ترتفع درجة الحرارة. فما معناها أي واحد يشخص على أنه مرتفع درجة الحرارة مالته معناها هذا الشخص مصاب. لا أبدا. وربما العكس يعني ممكن أنه إنسان لا قدر الله مصاب بالفيروس، ولكن يعني الله عليك. هذا عافية. أنت الآن جيت على نقطة مهمة جدا، أنه ممكن شخص يعبر ما بشي لكن هو حامل للفيروس. نعم. فترة حضانة هذا المرض 14 يوم.
فترة طويلة. فترة الحضانة اللي هي فترة ما يدخل الفيروس إلى جسمك وينتقل إلى مجرى الدم ويبدأ يتكاثر إلى حين ظهور العلامات السريرية تسمى فترة حضانة الجسم للفيروس. ففترة الحضانة 14 يوم طويلة. فمثل ما قلت جنابك يجوز شخص يعبر بالسيطرة هو حامل للفيروس مثلا، لكن في مرحلة الحضانة لكن في فترة الحضانة بعد. فهذا الموضوع يعني مو كثير يعني يعول عليه، لكن هو أحد الإجراءات الوقائية المتبعة. مثل ما قلت جنابك انه احنا الان مدينتنا خاليه من المرض، وهذه فرصه ذهبيه بالحقيقه. ليش فرصه ذهبيه؟ فرصه ذهبيه لانه مثل ما تعرفون انه محافظه نينوى ومدينه الموصل خارجه من حرب عالميه. صح. البنيه التحتيه مدمره، الامكانيات الصحيه غير كامله لحد الان، البنية التحتية من المستشفيات وغيرها تعاني من الإرهاق. يعني إحنا وضعنا خاص نختلف عن باقي المحافظات. وما دام الآن المرض صار موجود في كركوك وموجود في السليمانية وموجود في بغداد، فإحنا يجب أن نرفع أقصى درجات الحرص والوقاية من هذا المرض. هسه واحد يقول لي كيف؟ أقول لكم يا أخوان ببساطة هي 15 يوم أو 20 يوم. ساعدونا وساعدوا نفسكم. يعني التجمعات البشرية ابتعدوا عنها. احنا عطلنا المدارس وعطلنا الجامعات الشباب، امتلت المولات، امتلت المولات. ما يصير هالشكل. ثانيا انت يا مدام الزوجات يعني ما يحتاج تاخذي وتعشي بالمطعم، زين سوي له فلافل، سوي له تمه، سوي له برغل بالبيت وقاعدين عشي بالبيت احسن ما تطلعون على المطعم بهاي الفتره الحرجه. فنريد الناس يكون على درجه عاليه من الوعي. بصراحه حاولوا تبتعدون عن التجمعات. الكافيهات يعني مع احترامي هذه المناطق الحلوة اللطيفة اللي أنشئت بعد تحرير المدينة، حقيقة كافيهات جميلة جدا، لكن الآن ظرف استثنائي. رجاء شيلوا الأراجيل أو النارجيلة، شيلوها، لأن هاي تعتبر أحد طرق نقل الفيروس المهمة جدا. زين. اثنين، إذا تريدون تقدمون المشروبات أو تريدون تقدمون أكل، قدموا بأطباق ديسبوزبل اللي هي تستخدم لمرة واحدة. زين. السكاكين الخواشي كلها من هاي اللي تستخدم لمرة واحدة. أنا أريد أنه المواطن نفسه يكون على درجة عالية من الوعي. نعم. يعني ما لأن أنت ما جت الإصابة تقول يا معود ماكو كل شيء وخلي، لا، الله سبحانه وتعالى يعني الرسول يقول اعقل وتوكل. زين. ليش بعدين تصير الإصابة ونخلي الدشداشة بثمنه ونقوم نركض وما نلحق، زين ما نعرف وين نروح، وبهذيك الساعة ما يفيد. زين. أنت الآن في واحد يأخذ بالأسباب الوقائية، واحد يأخذ بالأسباب. أنت الآن في داخل مكان محاط بمحافظات مصابة، دير بالك. زين. فالرجاء ابتعدوا عن مناطق التجمعات، الكافيهات، قاعات الأعراس، النوادي، هاي الكازينوات اللي بالغابات، ابتعدوا عنها رجاء. اثنين، النقطة الأخرى هي تعقيم الأيادي. يعني أنت اشتري لك ديتول، علبة ديتول، وخليها من هذا البخاخ مال الحلاق. زين. كل ما ترجع البيت أنت والعائلة والأولاد كلهم علمهم بختين بإيدك، على إيدك اليمين وبختين على إيدك اليسار، وامسح إيدك وامسح ما بين أصابعك أيضا. زين. ما بين أصابعك امسح، خليها في دقيقتين 3 وارجع غسل بالمي وادخل للبيت. هذا ضروري جدا. طيب يعني. أيضا أكو نقطة من ضمن التجمعات اليوم، حتى بالصين صار انخفاض في أعداد يعني الانتشار أو الانتقال العدوى بسبب تقليل وسائل النقل الحافلات وما شابه ذلك. شوف، واحدة من أسباب يعني سرعة انتشار المرض في الصين هي الكثافة السكانية. نعم. المترو، أنا ركبت بالمترو، يعني الناس هالشكل، يعني بحيث واحد
فوق الثاني، وكأنه علبة سلم وانت تفتحها شلون السمش مصفوف بالمترو هالشكل، الناس ملاصقة لبعضها. زين، ف هم يعني واعين، عرفوا الفكرة. تصور أنا شفت فيديو لمدينة ووهان، الناس كلها في الشقق مالتهم في العمارات وفاتحين نعم الشبابيك، من خلال النوافذ، يعني من خلال النوافذ يحجون ويقولون شعارات وكذا، لكن هم قاعدين بالشقق مالتهم. فرغت المدينة من الناس، فرغت تماما. احنا ما نريد نصل إلى هاي المرحلة ويصير بينا هذا الشيء. زين، لا، احنا نريد الآن فرصة ذهبية انه المدينة لا توجد فيها إصابة لحد هاي اللحظة، انه ناخذ الإجراءات اللازمة لمنع دخول الفيروس إلى المدينة. النقطة الأخرى، خلينا نكون شوية عندنا نوع من الخباثة. أنت تعرف شخص جيرانك، الخباثة الحسنة، الخباثة الحسنة. خلي أي شخص تعرفه جاي من منطقة بها إصابة، زين، بلغ عنه. يعني تعرف شخص جاي من إيران رايح يتعالج مرضيا أو رايح زيارة أو رايح التسوق، جاء وغبى نفسه يريد ما يطلع، لا، إذا تبلغ عن هذا الشخص يكون فيها مصلحة لعائلتك ولعائلتي وللجميع. والأحسن من هذا، الشخص هو نفسه اللي مثلا كان في كركوك وهسه كركوك بها إصابة، من يجي يطلب للموصل يجي يابا تراني كنت بكركوك، زين، حتى يتم التعليم على هذا الشخص ويتم مراقبته. فلازم يكون أكو وعي، لازم يكون أكو وعي. وطبعا مدينة الموصل محافظة نينوى وهي مخ العراق، كل المثقفين بها، كل الشباب الفاهمة، كل الشباب المتعلمة، كل يعني شريحة مثقفة كبيرة جدا محافظة نينوى. زين، قدر الإمكان حافظوا على المدينة خلال هاي 14 يوم 20 يوم القادمة. طيب ايضا هاي حاليا بما انه انت يعني دكتور عدي الناطق باسم ديوان محافظة نينوى فيما يخص خلية الأزمة للوقاية من فيروس كورونا، اليوم المدارس يعني معطلة والجامعات وجامعة الموصل انه قدمت محاضرات وبعض الامور من خلال الالكترونية، يعني من خلال التواصل الاجتماعي، لكن مثل ما ذكرنا انه اليوم المواطنين موجودين بالشارع، موجودين بالمواصلات، موجودين بالاسواق، وذكرت انت هذه النصائح، ونتمنى من جميع المتابعين والمواطنين في عموم محافظة نينوى ان ياخذوا بهذه الرسائل النصح والارشاد. طيب العطل منو اللي يحددها؟ يعني انتم اليوم يعني مثلا كمحافظة نينوى. والله هو الامر اولا بيد السيد المحافظ، لانه باعتباره هو رأس الهرم الإداري في محافظة نينوى، لكن الرجل شكل خلية أزمة وجاب الناس ذوي العلاقة وذوي الاختصاص، فهو يعني أيضا يأخذ برأي الفريق اللي موجود حواليه. فعملية تعطيل المدارس يعني كان هنالك رأي من السيد المحافظ، وطبعا هذا الرأي جاء تماشيا مع رأي رئاسة الوزراء، لأن بعدين جاء أمر من رئاسة الوزراء بتعطيل الدوام في المدارس والجامعات من رئاسة الوزراء. طبعا الناس اللي يقولون أنه تمدد لمدة شهر، لحد هذه اللحظة ما جاء شيء رسمي بهذا الكلام. لحد الآن الرسمي إلى أي يوم يبقى التمديد العطلة؟ هي هاي الفترة اللي تم إذاعتها بالمرة الأولى، هسه على أساس إنه تجديد الشهر هذا كله أيضا على إعلان لغاية فقط. أي يوم إن راح تكون تقريبا؟ والله بالضبط أتوقع لغاية 10 أتوقع يعني بهذا الشهر. نعم. فماكو أي تمديد يعني لغاية هذه اللحظة، إلا إذا يعني يشوفون الوضع على أرض الواقع كيف تصير الأمور، وبعدها يتم البت في هذا الموضوع طبقا للتطورات اللي تحصل على الأرض. بالضبط. طيب يعني اليوم مثل ما ذكرت حضرتك انه الاجراءات الوقائيه وهي الخطه الاولى انه اليوم، لكن لا قدر الله اذا كانت هناك اصابات يعني مشتبه بها، يعني انه اليوم محافظين ما عندها مراكز فحص فحص الفيروس، يعني هل فقط المركز اللي موجود في بغداد؟ لا، احنا عندنا بدائر صحة نينوى عندها يعني مختبرات فحص أولية، وثم تحال إلى بغداد للمختبرات المرجعية. خلي أحكي لك
اولا عن الاستعدادات اللي قامت بها محافظه نينوى منذ اليوم الاول لحدوث الاصابه الاولى في العراق. نعم. طبعا منذ اليوم الاول لظهور اول اصابه في العراق في محافظه النجف الاشرف، محافظه نينوى استنفرت كل الامكانيات اللي موجوده في سبيل انه تسوي الاستعدادات اللازمة للتهيؤ لمثل هذه الإصابة لا سامح الله فيما لو حدثت في محافظة نينوى. طبعا في كل دول العالم حتى الدول المتقدمة لا سامح الله لمن يحصل فيها مثل هذه الإصابات الوبائية يكون هنالك جهد حكومي، وأيضا يلجؤون إلى المنظمات العالمية، يكون هنالك جهد للمنظمات الدولية. نعم. احنا ايضا تواصلنا مع المنظمات الدولية وعقد اجتماع يوم البارحة مع المنظمات الدولية، وكتبنا لهم مجموعة من الطلبات لمواد نحتاجها، زين، اللي هي مواد استراتيجية تستخدم في الوقاية وأيضا في الكنترول في السيطرة على المرض، وتم إرسالها إلى هاي المنظمات. وإن شاء الله طبعا السيد المحافظ التقى بممثلين عنهم ووعدهم بتذليل كل العقبات اللي تعرقل عملية دخول هذه المواد إلى محافظة نينوى. فإن شاء الله أيضا أكو جهد دولي، استعنا بالجهود الدولية بالمنظمات العالمية لغرض المنع دخول هذا المرض إلى المدينة، وأيضا لا سامح الله في حال ظهور أي إصابة تكون أكو الإمكانيات لغرض مكافحة هذا المرض. حقيقة أنا قلت لك بالبداية البنية التحتية الصحية عندنا يعني دمر الكثير منها بسبب أحداث داعش. المستشفيات الكذا تعرفون يعني المنظمة إرهابية دمرت وحرقت الأخضر واليابس. ف يعني هاي الأحداث جت في وقت صعب جدا، إنه لسه ما تم بناء البنية التحتية من مستشفيات وإسعافات وغيرها، فالوقت شوية صعب. لكن بالرغم من ذلك المحافظة وضعت خطط لا سامح الله في حال حدوث حالات اشتباه أو حالات مرضية كيف يتم التعامل معها. إن شاء الله يعني الأمور تحت السيطرة إن شاء الله، ونتمنى السلامة والأمن الصحي لجميع العالم، يعني ليس فقط العراق أو محافظة نينوى. برنامجنا لهذا وحلقتنا هذه الخاصة عن الوقاية والنصح والإرشاد حول فيروس كورونا مستمر وإياكم مستمعينا ومتابعينا، لكن بعد الفاصل. للإعلان في راديو كافيه 1 FM اتصلوا على 077 10 432 432 أو زيارتنا في الموصل سيدين ذي النورين. لأنها الأم تقدم كل ما تملك من أجل أطفالها، نحن سعينا لتحقيق ما ترغب الأم في حليب نكتاليا العمر الثالث المعزز بالفيتامينات والمعادن التي يحتاجها الطفل ويساعد في نموه الطبيعي. تم تحضيره بكل حب في فرنسا ليوفر النمو المتكامل لطفلك. يحتوي حليب نكتاليا رقم 3 على مجموعة من المعادن والفيتامينات أوميغا 3 وأوميغا 6 وفيتامين بي لتقوية الذاكرة والإدراك، مدعم بالحديد لحمايته من فقر الدم، والفيتامينات A وC وD للنمو الصحي، بالإضافة إلى البروبايوتيك لدعم الجهاز الهضمي. حليب نكتاليا 3 صنع لسعادة الأم والغذاء الأمثل للطفل. للمزيد من المعلومات الاتصال على الرقم 077 126
www.nectalia.iq. الآن خليك ستايل ومليان أناقة مع ماركة ديفاكتو في مدينة الموصل بتخفيضات كبيرة تصل ل 70% على الملابس الشتوية. عيش الأناقة وبأقل كلفة من ديفاكتو. العنوان الزهور مقابل دورة النافورة. ديفاكتو. اوف حبيبي، واخيرا كملت كل تفاصيل العرس وما بقى شيء. اشنو حبيبي؟ وشهر العسل عيني، انت ما وعدتني بتركيا؟ رحت حجزت فيزا لو لا؟ يا شمعة حياتي، والله العظيم ما ظل لي فلوس، بس اصبري لي هالكم شهر اذا ما اسفركي احلى سفرة. اوف حبيبي، والتالي يعني وين راح نتزوج؟ بس لا تقلي بالبيت الله يحفظك، ما احب زواج البيوت. لا يا شريان قلبي، معقولي اكيد ما بالبيت. فندق رويال سيتي موجود في التحجيد بالموصل، وحتوشعتونه حيل حلو، صدقيني راح يعجبك كثير. يلا حبيبي نمشي على ذوقك، اكيد ذوقك حلو لان انت اصلا كنت اختاريتني انا. يعلن فندق رويال سيتي عن فتح أبوابه بجناح خاص ومميز وخدمات راقية للعرسان. وجبة فطور صباحي لجميع النزلاء، خصم خاص للوفود والجروبات السياحية. يحتوي الفندق على أثاث فندقي فاخر وكل المستلزمات الفندقية. الموصل حي الوزراء قرب كلية الإمام الأعظم. 077 190 66 88 1 0750 24 24 60 4. فندق رويال سيتي، نوفر لك الراحة بشكل أنيق. بعد أكثر من 120 يوم من العمل المستمر، وبعد أن وصلت نسبة الإنجاز إلى 60% وبمواصفات عالية، لم يتبقى أمام مشروع المقبرة النموذجية الأولى في الموصل إلا أسابيع قليلة على إكمال المشروع. احجز الآن قطعة في المقبرة النموذجية بسعر 3 ملايين دينار فقط من خلال الاتصال على الأرقام التالية: 077 11 77 19 83 0750 320 77 90 أو زيارة موقع البيع المباشر في حي المالية، مكتب الأرض الطيبة للاستثمار العقاري. تعلن غرفة تجارة الموصل عن توفر مساحات خاصة للإعلانات في دليل غرفة تجارة الموصل. على الشركات والمحال التجارية الراغبين في الإعلان يرجى زيارة شركة بازار ريكلام قرب نفق الجامعة أو الاتصال على الأرقام 0750 8 10 20 30 و 0770 33 777 44. إعلانك في الدليل بداية نجاحك. عدنا وياكم مستمعينا الكرام، مستمعي الراديو 1 اف ام على تردد 99.9 ومتابعينا على صفحة راديو 1 اف ام على الفيسبوك والبث المباشر لحلقتنا الخاصة هذا اليوم عن الوقاية وقاية من تفشي فيروس كورونا. وضيفنا بالاستوديو الدكتور عدي العبادي، ناطق باسم ديوان محافظة نينوى عن خلية الأزمة اللي تخص موضوع كورونا. ومعنا عبر الهاتف من بغداد عن الأستاذ عبد العظيم عادل من مختبر الصحة العالمية. مساء الخير أستاذ عبد العظيم. مساء النور، أهلا وسهلا بكم استاذ عبد العظيم. طبعا نحييك وعبر راديو 1 اف ام من الموصل. طبعا نريد نعرف عن عمل هذا المختبر وعن عمل دائرة الصحة بشكل عام، واهم الامور والاجراءات التي تقومون بها بعد رصد حالات فيروس كورونا في العراق. بالبداية احنا يعني وظيفتنا بالصحة العامة في المختبر المركزية. نعم.
يعني تتلخص وظيفتنا انه نستلم كل حالات الاشتباه من كل انحاء العراق، خاصه للمستشفيات وللمراكز. واحنا يعني مستمرين كل الجهود، ويتم العمل على مدى 24 ساعه لكافه الايام. لحد هذه الساعه تم رصد 21 حاله اصابه بفيروس كورونا. أغلبية المصابين هم من العائدين من الجمهورية الإيرانية. 20 شخص هم يعني 20 شخص هم من أشخاص عراقيين، ما عدا شخص واحد هو اللي هي الأول حالة تم اكتشافها للفعال الإيراني. طيب اليوم يعني المحافظات يعني ممكن انه تزودون المحافظات بمختبرات لاجراء هذه الفحوصات، ولا فقط في المختبر الصحة العالمية في بغداد؟ يعني هو يعني احنا عندنا تواصل ويا منظمة الصحة العالمية. نعم. قاعد يعني نستلم عن طريقهم الكتات اللي خاصة بالشغل وخاصة بالكشف عن هذا الفيروس. احنا يعني نتأمل وعندنا طموح ان كل المحافظات يكون فيها يعني هذا الكيت، وكل المحافظات تتزود يعني بالأجهزة وبالمعدات. لكن احنا قاعد انه نشتغل بالامكانيات الموجودة ومستنفرين كل الطاقات حتى نحد من عملية الانتشار هذا الفيروس. طيب ايش قد تطول مدة الفحص يعني وتطلع هذه النتائج؟ يعني احنا يعني مثل يعني قاعد يعني نشتغل ليل ونهار. يعني احنا مجرد ما نستلم العينة مباشرة يتم العمل عليها، يعني ما تطول خلال 4 ساعات 5 دقائق احنا يتم الإعلان عنها. يعني حتى يعني بدينا انه ندز على الكوارث يعني ساندة، والمختبر يعني مفتوح 24 ساعة كل الأيام حتى الجمعة والسبت. احنا يعني مستنصرين حتى نمشي يعني أكثر شغل وأكثر عمل. نعم. طيب اليوم شلون تتعاملون مع الحالات اللي تجيكم من بقية المحافظات؟ يعني فقط يعني لأنه ظهرت أيضا عندنا حالات في كركوك وفي السليمانية. شلون راح نتعامل؟ احنا وظيفتنا انه ننقل الخبر الاكيد، لان يعني احنا وظيفتنا انه يعني عباره عن تحاليل وكشف مبكر للاشخاص. يبقى دوائر الصحه اللي موجوده بالمحافظات والمستشفيات راح يكون على عاتقها يعني حجر الاشخاص المصابين. طيب يعني استاذ عبد العظيم، هل هناك مثلا محافظات في العراق يعني تشكل خطر، او هذه المحافظات يعني في دائرتكم تركزون عليها، يعني انه مثلا خصوصا المحافظات مثل اللي ظهرت بها حالات اشتباه وهناك محافظات لم تظهر بعد؟ احنا ما عندنا يعني تركيز على يعني محافظة معينة دون الأخرى. احنا قاعد يعني نشتغل يعني على مستوى يعني واحد. الشيء الإيجابي إنه لحد الآن يعني أو 99% من الحالات هي ما انتقلت من العراق إلى عراق، هم أغلبية اللي بيجون يعني من الخارج، وهذا يعني تعتبر يعني نقطة إيجابية. وما نقدر نقول إنه صار عندنا وباء، أو ما نقدر إنه ننطي الموضوع ذاك التهويل الإعلامي كبير يعني عكس بقية البلدان. طيب يعني مثل ما ذكرت انه اكثر الحالات هي من غير العراقيين. طيب ما هو الدور يعني التنسيق معكم مع الجهات الاخرى سواء كجهات امنية او وزارة النقل، يعني لانه القادمين اغلبهم من الجمهورية الايرانية؟ صراحة يعني هذا الموضوع يعني مهم. يعني احنا يعني وظيفتنا انه مجرد بس نشخص الحالة ونعطي الشيء الاكيد انه هذا الشخص يعني مصاب او مشتبه او الى اخره. ايضا معي في الاستوديو الدكتور عدي العبادي، ناطق باسم ديوان محافظة نينوى عن خلية الأزمة المشكلة عن كورونا. نسمع ايضا مداخلة الدكتور عدي في هذا الموضوع. نحيي ضيفنا الاستاذ عبد العظيم او الدكتور عبد العظيم، ونثمن الدور الكبير اللي تقومون به في المختبرات المرجعية في بغداد.
دقيقة على عاتقكم المسؤولية أنه التشخيص النهائي أو التأكيد لحالات الاشتباه أو نفيها، فمجهود كبير يقومون به. نحييهم على هذا المجهود ونشكرهم ونقول الله يقويهم على تعبهم. أيضا بدورنا نعم بدورنا نشكر الأستاذ أو الطبيب عبد العظيم عادل لهذه المداخلة الهاتفية من بغداد. شكرا جزيلا أخ عبد العظيم. وأيضا مستمعينا الكرام نستقبل تعليقاتكم اللي وردتنا واستفساراتنا وسيجيبنا عليها الدكتور عدي العبادي معنا في الاستوديو. طبعا هذه أغلب التعليقات اللي وصلتنا تسأل عن الموضوع. من مصطفى الطائي يذكر أنه ممكن أنه شلون نعرف وضعية صالونات الحلاقة. طبعا هو كل هذه الصالونات والمطاعم هنالك شروط صحية يجب أن تتوفر بها تضمن السلامة في هذه الأماكن. الآن توجيهات السيد المحافظ وتوجيهات خلية الأزمة برفع درجات الحيطة والحذر ورفع درجات الأمان إلى أقصى حد. طبعا راح يكون هنالك متابعة شديدة وغرامات مالية للمخالفين. أنا البارحة كنت أنا ودكتور فلاح كنا مع السيد قائد عمليات نينوى اللواء نومان الزوبعي. الرجل قال أي مكان تجي عليه شكوى مباشرة راح تتخذ الإجراءات القانونية بحقهم وسيتم عقابهم وفق القانون. فكل هذه الصالونات الحلاقة والمطاعم وكل المرافق الأخرى اللي يعني يحصل فيها تماس ما بين البشر يجب أن تكون فيها الشروط الصحية متوفرة بالكامل. وأي شكوى ضد أي مكان سوف تأخذ على محمل الجد وسوف يتم محاسبة هذا المكان إذا كان في تقصير. أيضا مستمرين في قراءة تعليقات المتابعين على صفحتنا على الفيسبوك. الأخ أحمد العراقي سؤال: كيف يتم التعامل مع الحالات المشتبه بهم من قبل الجهات الصحية في المحافظة؟ وهل توجد مراكز حجر صحي مطابقة مع المواصفات العالمية من ناحية العزل والتعقيم؟ حقيقة قلت لك احنا بدنا نشتغل بالإمكانيات الموجودة. هذا واقع. يعني احنا ما نقول لك مكان الحجر اللي موجود في محافظة نينوى يشبه المكان الحجر اللي موجود في أمريكا وبريطانيا. زين، لكن احنا الإمكانيات اللي موجودة هاي هي، لكن توجد أماكن نظامية للحجر وأيضا متوفرة بها الشروط الصحية اللازمة للحجر. أي شخصية مشتبه بها يتم أخذها إلى مكان الحجر ويتعامل معها وفق شروط صحية معينة وتأخذ منها سامبلات يتم فحصها وإرسالها إلى المختبرات المرجعية مثل ما تفضل قبل قليل ضيفنا الدكتور عبد العظيم. يتم فحصها وشفت الرجل يقول لك خلال 4 ساعات أو 5 ساعات تعطى النتيجة. طبعا هذا جهد كبير. يعني احنا بدنا نحكي الآن هم عملية أنه تنطي نتيجة خلال 4 ساعات أو 5 ساعات باستخدام الأجهزة إما الإلايزا أو الPCR. يعني إنجاز يعتبر لهم، نشكرهم عليه. فتجي النتيجة إذا كانت نيجاتيف الرجل يابا تفضل أنت سليم. الحمد لله لغاية الآن الأشخاص المشتبه بهم لم تظهر لدينا أي إصابة لغاية هذه اللحظة. مستمرين مستمعينا ومتابعينا لقراءة الرسائل والتعليقات اللي وردتنا على صفحتنا على الفيسبوك. رسالة تقول: أنتم كخلية أزمة تعملون أو تعلمون أنه هالأمر يأثر على الوضع الاقتصادي والتجاري وهالإجراءات راح تأثر سلبا على هذا الموضوع. شنو برأيكم نحن نطبق الإجراءات الوقائية لكن دون أن يؤثر على عجلة الاقتصاد والمعيشة؟ يعني تعرف اليوم لكم مثلا على معتمدين على القوت اليومي في المطاعم. والله صحيح. العمال في هذه المطاعم والكافيهات والأسواق. احنا يعني خلية الأزمة والسيد المحافظ طبعا السيد المحافظ دائما يذكر بأنه خلي نحاول قدر الإمكان ما نمس
اقتصاد أو قوت المواطنين. فبالتالي احنا ما أصدرنا قرارات بغلق الكافيهات والمطاعم ومراكز يعني مصادر عيش الناس. لا، احنا ايش قلنا يا أخي أبو الكافيه لا تستخدم النارجيلة في هذه الكم يوم فقط. مكان ما تجيب باستكانات أو بكواب غلاص زجاجية، جيب بأكواب ديسبوزبل اللي هي تستخدم لمرة واحدة وتنذب. نحاول قدر الإمكان أنه الأمر ما يمس اقتصاد الناس، لكن هو بالتالي ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. يعني الصين خسرت ملايين، مو ملايين الملايين من الدولارات، ملايين الملايين من الدولارات خسرت. هل هي يعني كان الوضع عاجبة أو هي كانت رايدة الموضوع؟ ما كانت رايدته. هذا الأمر إحنا مجبرين عليه، وهذا الأمر انفرض علينا، وهو ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. لازم نحمد الله ونشكره في كل الحالات. نحمد الله ونشكره في السراء والضراء. أيضا وصلنا السؤال من أحد المواطنين يسأل عن وضعية المطاعم، وهو أيضا مثل ما تحدثت بها حضرتك. يعني المتابعين طبعا كثير من الرسائل والتعليقات تكون متشابهة فيما بينها، يعني فذكرها الدكتور أو بينها أسباب الدكتور عدي العبادي. طبعا اليوم أيضا الموضوع المداخل مدينة الموصل يعني أصبح زخم عليها، يعني بسبب وجود إجراءات هذا، إنه بس إنه يشيك درجة الحرارة. يعني إنه خلينا نكون دقيقين وصريحين، يعني إنه هذا الجهاز لكشف الحرارة يعني إنه يعني يفي بالغرض. يعني شوف، هو يعني نسبة الفائدة منه مو 100%. قلت لك يعني أي حالة مرضية تصير عندك، التهاب مثلا، التهاب بلاعيم، إنفلونزا عادية، ممكن تطلع درجة حرارة، لكن هو إجراء يساعد إنه ينطي فد ومضة إنه هذا الشخص عنده ارتفاع في درجات الحرارة. يعني أنت المطارات عندهم شاشات حرارية. نعم. أي شخص يجي مضبوطة على درجة الحرارة الاعتيادية للبشر، فوق هذه الدرجة يأشر باللون الأحمر على الشاشة، يمنعوه من الدخول. تصور. أيضا ما يسألون هل هذا فعلا مصاب بكورونا ولا إنفلونزا عادية ولا التهاب. يعني هو إجراء احترازي. يعني ما تقول لي يشخص المرض بالذات، أقول لك لا، ما يشخص المرض بالذات. زين، مثل ما قلت حضرتك ممكن شخص يفوت هو في فترة الحضانة بعد ما ظهر المرض، لكن هو إحدى الإجراءات، أحد الإجراءات اللي تنطينا بعض المؤشرات. طبعا يكون لها فائدة إنه أنت تزيد من الحرص وتزيد من عملية السيطرة على انتشار المرض. طبعا الحديث يعني كبير وطويل والحديث عن هذا المرض. طيب ليش صار إنه بهذا القوة؟ يعني إنه اليوم يعني بكورونا خلال شهر زمان غزا العالم يعني طبعا المرض هو سابقا ما كان بهاي، يعني الفيروس ما كان بهاي الشدة، لكن اكو فد موديفيكيشن، يعني تغير حصل بالفيروس. ما نعرف هل اكو احد مثلا غيره، هل بفعل فاعل ام يعني يكون بطبيعة هو بطبيعة الفيروس يعني؟ ما نعرف، لكن يعني اكو بعض، يعني هو صاب الصين، صاب ايران، وصاب كوريا، يعني فد اكو يعني بعض علامات الاستفهام، لكن احنا ما نعرف كل شيء. نعرف انتم يعني شوف استاذ حياتي. نعم. اي شيء انت تقوله بالعلم لازم عندك أدلة وبراهين. نعم. ما عندنا أدلة وبراهين كيف تم تقوية هذا الفيروس وأصبح بهذه الشدة، لكن إحنا المعطيات اللي عندنا إنه هو حصل له تغير في داخل الحيوان، في داخل الخفاش أو في داخل الأفاعي، حصل له تغير وصار بهذه القوة. طبعا نوعية الدي ان اي اللي موجود به من نوع الار ان اي، هذا يمتلك قدرة كبيرة على الاستنساخ والتناسخ والتكاثر وتغيير نفسه باستمرار. فهذه يعني إحدى الأمور اللي إحنا نقول كانت السبب في تغير هذا الفيروس وأصبح بهذه الضراوة العالية في عملية الانتشار.
طيب بما انه احنا حاليا في مرحله الوقايه، وان شاء الله يعني لحد مرحله الوقايه، وان شاء الله ما نكتشف ولا نرصد ولا تكون هناك اي اصابه في الموصل وفي نينوى وفي العراق وحتى في العالم اجمع. نركز ايضا على موضوع مثلا الكمامات، واليوم صار حديث يعني عن انواع الكمامات، فتره استخدام الكمامات، فاريد ايضا توضح لنا هذا الموضوع. بالمناسبه على سؤالك الاول، يعني اكو دول اخرى ايضا تاكل الخفاش وتاكل الافاعي، يعني حتى بامريكا ياكلون الافاعي وياكلون الخفاش، لكن ما ظهر عندهم الاصابه. سبحان الله. زين، فنرجع هذا اذا ما تخلينا امام علامه استفهام، امام علامه فنرجع الى سؤالك على الكمامات. الكمامات طبعا هي لونين. انت الان لابس قميص ازرق وشاكيت عسلي، تقريبا نفس لون الكمامه. نعم، والبارحه كان عندي موضوع بهذا الشخص يعني فيديو توعوي يعني. طبعا الكمامه مثل ما قلت لك مواقع التواصل الاجتماعي بدت تتفنن. اذا انت مصاب تلبس الكمامه الازرق من جوا، واذا انت ما مصاب تلبس الابيض من برا. طبعا هذا الكلام كله عاري عن الصحه. الكمامه صممت انه تلبس اللون الابيض الى الداخل واللون الازرق او السمائي الى الخارج. طبعا هاي بها عبره انه الطبقه الخارجيه اذا اشوفها تكون نوعا ما يعني بها ماده تمنع دخول الرذاذ او تمنع دخول المواد السائله الى داخل الكمامه، في حين الطبقه السفلى هي من ماده تشبه القطن او الكلينس المناديل. هذه مصممه انه شيء يطلع من ثمك رذاذ تمتصه. فانت اذا قلبتها السمائي صار من جو، شنو الفائده؟ فمرات يعني شوف على المواقع التواصل الاجتماعي تفنن، يقول لك هاي تلبسها هيك وهاي تلبس. للعلم الكمامة هذه الاعتيادية نسبة حمايتها للشخص من الإصابة بالمرض غير عالية. يعني ايش قد تقريبا كنسبة مئوية؟ غير عالية، يعني منخفضة جدا. 10% مثلا؟ ما اقدر احدد، لان اي شيء تقوله اي رقم تقول لازم عندك بحث سويته. نعم. وطلعت بنتيجه، ما يصير اني اخمن بكيفي. لكن هي ما تنطي حمايه كامله. الكمامات اللي تنطي حمايه كامله هي الN 95. نعم، اللي يستخدموها عاده في موجوده عندي المعادن وما المعادن يعني موجود. لا كمامه اعتياديه قماش ايضا عندي بالسياره، بس نسيت ادخلها معايا. N 95 تنطيك حمايه. الكمامة الزرقاء تنفع أكثر اللمن، تنفع أكثر للشخص المصاب. ليش؟ لأن هي راح تمتص الرذاذ اللي يطلع منه. وهذه هي المشكلة، لأنه الفيروس ينتقل مع الرذاذ. الفيروس ينتقل مع الرذاذ الشخص اللي يطلع أثناء العطاس أو أثناء الكلام. زين، فهذه تمتص الرذاذ وتمنع خروج هذا الرذاذ مع الفيروس إلى الخارج ونشره على الأسطح والأماكن الأخرى، الأجهزة والأشياء اللي موجودة على جنبنا. طبعا النقطة الأخرى اللي نسينا نقولها، بعض العادات والتقاليد الموجودة بالمجتمع. أي نعم، هو أهم نقطة. يعني أنت شفت صديقك الصبح وسلمت عليه، شوف العصر أهلا وسهلا ويقع بوس. زين، وكأنه مفارقه 10 سنين. يا أخي أنت شفت الصبح سلم عليه، تقف سلام عليه. أو مثل ما أنا وأنت سالمنا هالشكل. نعم. هذا أيضا نكررها هذا التحية اللي كانت اليوم. يعني نعم. هالشكل كافي. زين، ما شرط الا تشف بشف وبوسه من هنا وبوسه من هنا ولح بوسه من. زين، اما انت بلكت لا سامح الله انت شايل الفيروس او هو شايل الفيروس، راح تعدي نفسك وتعدي عائلتك وتعدي المجتمع. هذه العادات يجب التخفيف منها. يعني انا شفت قسم من اصدقائي، زين، وشفت اكو بعض الناس اليوم بالمحافظه الصبح شفتوهم لابسين كمامات ولابسين كفوف. نعم. تعرف ايش قد فرحت؟ زين، ويجي يسلم بس يرفع ايده من بعيد، ما يقترب يمك حتى لا يحرجك انه تمد ايدك وهو ما يسلم عليك. زين، هذه العادات صدقوني هي اشياء بسيطه لكن مفعولها كبير. اتمنى شبابنا ياخذون هذا الموضوع على محمل الجد. اتمنى.
طيب الجانب التغذية والغذاء يعني هل له دور مثلا البصل والثوم والليمون؟ عافية موضوع مهم. نعم. الفيروس يصيب أكثر شيء الأشخاص اللي مناعتهم منخفضة، يعني جماعة الضغط والسكري، اللي عندهم أمراض تثبط المناعة تنزل المناعة، هذول أكثر ناس يكونون عرضة للإصابة بالأمراض. زين، فأنت تحتاج إيش؟ تحتاج ترفع المناعة بجسمك حتى تقاوم، تعزز هاي المناعة، تعزز المناعة. طبعا الفواكه والخضروات هذه إحدى الأغذية اللي ترفع المناعة بشكل يعني جيد. الثوم أيضا يرفع المناعة، لكن ما تقول لي إنه هو يحميك 100% من الإصابة، هذا غير مثبت. لكن بشكل عام الأغذية اللي بيها فيتامينات زين هذه تساعدك كثير برفع المناعة. ليش؟ لأن الفيروس لما يجي يصيب أكثر شيء منه يصيب الأشخاص ضعيفي المناعة. بالضبط. طيب أيضا يعني هل هذا المرض يعني هو له علاج مثلا؟ أيوة. لقاح مثلا؟ نعم. حقيقة الأمراض الفيروسية بشكل عام ما لها علاج مثل البكتيريا. نعم. يعني أكو يعني فترة حضانة لا، فترة مرض يعني بعد ما يظهر المرض ياخذ الكورس مالته ويطلع. ياخذ الفترة مالته المحددة ويطلع، أو لا سامح الله الإنسان يعني يصير عنده مشكلة. زين، فالمضادات الحياتية اللي تعطى to prevent secondary infection، لمنع المضاعفات الثانوية حتى لا تنمو بكتيريا مع الفيروس ويتفاقم الوضع على المريض. تعطى أدوية ساندة ترفع المناعة مثل ما قلنا. تعطى أدوية تحدد الفيروس، يسموها أنتي فيروس. هذه تحدد الفيروس مثل الانترفيرونز وكذا، هذه تحدد الفيروس ما تقتله، تحدده وتحجب. إذن خلي نكون على دراية بأنه لا يوجد علاج يقتل الفيروس. أكو لقاح مثل الإنفلونزا بيها لقاح، لكن ما تقول لي مثلا الأموكسيسيلين يقتله أو البنسلين يقتله أو السيفترياكزون يقتله، لا. هذه المضادات الحيوية تعطى to prevent secondary infection، لمنع الإصابات الثانوية التي ممكن أن تحصل بسبب دخول الفيروس للجسم وتثبيط المناعة اللي يحصل. زين، فبالتالي أمراض أخرى ممكن تشتغل مع الفيروس، فالإنسان ممكن ما يتحمل ويصير عنده مشكلة كبيرة، يعني قد تؤدي بحياته. فإحنا نمنع نمو أي بكتيريا في الجسم أو أي ميكروبات بالجسم، ونعطي رافعات مناعة حتى يتمكن الجهاز المناعي للجسم من التغلب على الفيروس. يعني قبل أيام أيضا حتى قرأنا بأحد الأخبار يعني من خلال الراديو 1FM أنه شركة أمريكية يعني عندها أنه علاج أو لقاح لهذا نعم، لقاح يعني لهذا المرض. والله العم سام هو بكيفه هسه لأنه الخبر يذكر أنه ارتفعت أسهم هذه الشركة ليلة فقط مجرد أنه أعلنت عن وجود ممكن هذا. يعني والله أعلم، يجوز يصنعون اللقاح قبل ما تحصل الإصابة. فيعني احنا نقول ان شاء الله يعني يكون اكو لقاح واكو حماية ضد هذا الفيروس اكيد ان شاء الله. وان شاء الله ما نحتاج هذا، ان شاء الله نكون في سلام وامان وصحة وعافية، وجميع مستمعينا ومتابعينا في العراق وفي عموم العالم ان شاء الله الصحة والعافية. كلمة أخيرة اذا تحب توجهها دكتور عدي لجميع مستمعي راديو 1FM. والله كلمة الأخيرة أقول إنه يا أخوان على مواقع التواصل الاجتماعي على كيفكم. الموضوع ليس بهذه الخطورة التي تم تصويرها، يعني هو ما قنبلة نووية. على كيفكم. أنا أكو قسم من الزملاء أصدقائي لي من بداية الموضوع كانوا ينشرون منشورات عكس هذه المنشورات، يقولون يابا ترى، فكنت أفرح بيهم إنه ناس واعين. أقول للناس اللي يهولون إعلاميا ضد هذا المرض
خففوا، سويتوا رعب عند الناس، أرعبتوا الناس، خوفتوا الناس. فنسألهم يكونون أكثر مسؤولية بالطروحات مالتهم، لأن هاي ممكن أكو ناس عندهم قلق، يعني أكو ناس عندها وسواس، من يسمع هالشكل يظل يوسوس وممكن يصير عنده مشكلة بسبب هاي الوسوسة. طبعا الوسوسة ممكن تسوي انخفاض بالمناعة، زين، يعني القلق والوسوسة تسوي هبوط بالمناعة، هذا مثبت. فنقول لهم على كيفكم، زين، ونقول الأهلنا بمحافظة نينوى ومدينة الموصل عليكم باتخاذ أكبر قدر ممكن من الحيطة والإجراءات الوقائية حتى تحمون نفسكم وتحمون عوائلكم ونحمي مجتمعنا من هذا المرض. وأقول إن شاء الله سبحانه وتعالى يحمي مدينتنا ويحمي شعبنا من هذا المرض ومن أي مرض آخر يا رب. وصلنا إلى ختام هذه الحلقة الخاصة عن الوقاية ومن مرض أو من فيروس كورونا. كان معكم في الإعداد وتقديم مثنى النهار. أشكرك جزيل الشكر الدكتور عدي العبادي، ناطق باسم ديوان محافظة نينوى عن خلية الأزمة لكورونا. الشكر الكبير موصول لكم متابعينا ومستمعينا، إلى اللقاء.